السلام عليكم، دايرين بخير؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير في احسن الاحوال. اليوم نهار جديد وروتين جديد، يعني بعيدا عن روتين المطبخ. اليوم خرجت معكم بالفيديو شويه. خرجت معكم لجنان، يعني نصور شاركت معكم هذا الفيديو هذا. صراحة يعني الطبيعة شيء رائع جدا. كنتمنى هذا الفيديو ينال الإعجاب ديالكم، ودمتم في رعاية الله. هادو هما الحرور ديالي اللي عندي في الجنان، حتى نقولهم الجنان. انا هاد الحرور يعني كيوصل الوقت الشتا كيبرد الحال، يعني ما تيبقاوش الحرور. تنحيد لهم الجناب، تنحيد لهم هاد الجناب، تنخلي غير العود بوحدو. من بعد غير كيسخن الحال شويه، يعني تنوض الحرور. ماشي بحال حيت تحيديهم، يعني الا حيدتيهم كاملين من جدار، نهار الاخر فين تجي المره الجايه حيت يسخن الحال، حيت تبغي ديرهم، يعني خاصك عاوتاني تجيبي الحرور، يعني خصك تزرعيهم وفوقاش يلبتوا لك. هاد الطريقه اللي كندير لها هادي يعني دغيا كينوض الحرور، ما تيبقاش، ما تتعطليش بزاف، تيسخن الحال صافي الحرور تيكون واجد. ان شاء الله يا ربي غادي نحيد الحرور ان شاء الله. من بعد غادي نوريكم الطريقه باش كنصاوبوا الهريسه، وديك الهريسه كتجي رائعه بزاف. ان شاء الله غادي تعجبكم بزاف. منطقه تافيلات معروفه بالتمر، يعني معروفه بالتمر بزاف. هادو هما البلح، يعني مازال عليهم الحال حتى يسخن الحال ان شاء الله عاد غادي يطوبوا.